السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. إذا تريد توصلي زوجك للاستقرار النفسي عليك بعدة أمور. أولا، إن جاءك غاضب في أمر اصمتي واجعليه حتى يهدأ ثم ناقشيه، وليس جدالا بيزنطيا وإنما نقاش، أقول حوار وليس جدال. ثاني أمر، إذا رأيت زوجك لا يعجبه أمر فنصيحة من أخ كان لا يعجبه، سواء مرجلة أو لا يعجبه عادات وتقاليد أو إن كان لا يوافق، إن كنت لا توافقين على هذا الإعجاب فإما أن تقنعيه وإما أن تحاوريه وإما أن يمشي على ما هو عليه. نصيحة، ليس استسلاما ولا عبودية كما يظن البعض. وكذلك الزوج إذا كان لا يعجبه بالزوجة أمر ما فعليه أن يناقشها ويحاورها إلى النهاية. الأمر الثالث الذي أنصحك به، الزوج مزاجي، ما في زوج ما هو مزاجي. زين، يوم يدخل عليك يشوفك حور عين، ويوم يدخل عليك يشوفك شيطان رجيم. هذا طبع الزوج. مثل الزوجة في وقت حملها تكره عطر الزوج، صح يا شباب؟ تقول ما اشوف رقعة وجهك ما اريد اشوفه، شو وين انام؟ نام بالصالة في المطبخ، المهم ما اشوفك. هذا واقع المرأة، صح شباب ولا لا؟ وقت الحمل تتغير. فايضا هذا الامر يمر به الزوج يتحمل فترة الحمل، وعلى الزوجة ان تتحمل مزاجية الرجل. انا لا اعني ان المزاجية محمودة عفوا، لا أعني أن المزاجية محمودة، ولكن شيء جبلنا الله عليه. جبل الله الإنسان على المزاجية، مثل التعرق، مثل قضاء الحاجة، هكذا جبل. مثل الخوف الله جبلنا عليه، وجبلنا على المزاجية. فالمرأة يجب أن تراعي مزاجية. وأنا لما أتكلم مرأة تراعي، أيضا حط مقابلها، ضع مقابلها الرجل يراعي. ما أريد أعيد الكلمة مرتين، اتفقنا؟ ما أريد أعيد الكلمة مرتين. فالمرأة يجب أن تراعي مزاجية الرجل، بمعنى إن رأته أصابه المد فلتقم هي بالجزر، وإن كان هو بالجزر فلتقم هي بالمد، بمعنى عملية توازن حتى لا يسقط البيت. الأمر الرابع الذي أنصحك به، اعلمي أن الزوج متعدد العلاقات، يعني مرتبط مع أسرته، مرتبط مع أصدقائه، مرتبط بعمله، مرتبط في ربما يجلس يلعب ورق، مرتبط بلاي ستيشن. تجد متعدد العلاقات. ربما تكون علاقة المرأة أحادية، وربما متعددة، وربما مزدوجة. المرأة تختلف، لكن الرجل بطبيعة حاله متعدد العلاقات بحكم أنه اجتماعي ويعمل، وبحكم أن له علاقة، وربما يتزوج ثانية ثالث فيصبح متعدد العلاقات. لابد أن تراعي انشغال الزوج، لابد أن تراعيه، لابد أن تراعي مكالمات الزوج، ذهاب الزوج، خروج الزوج إلى النهاية. متى ما دخل الزوج غرفة النوم وأغلق الباب، خلاص هو ملكك وأنت ملكه، بمعنى هذا الوقت هو الذي لكم. أنا أذم الرجل الذي يحمل جواله وهو في غرفة النوم، أذم يعني صراحة، أو المرأة كذلك. لا أقول لا يجوز حتى لا يدخلوا بالدين، يعني ليس ذوقا، لأن خلاص الآن وصلنا مرحلة مثلا الخصوصية، فاجعل حتى هذا الجوال تفتحه فقط الخصوصية، علمتي؟ فلا بد أن تراعي تعدد العلاقات مع الزوج. الأمر الخامس، أخبرك أن للزوج أم وأخت. الأم والأخت يحتاج رضا، يحتاج قبول، يحتاج بر، يحتاج صلة. علمتي؟ أنت كفتاة واجب الأخ أن يصلك، صح؟ واجب العم يصلك، واجب الخال يصلك، صح؟ كلهم واجبهم يصلوك في بيتك. لكن الزوج واجبه هو يصل الأخت، ويصل الأم، ويصل العم، ويصل الخال والخالة والعمة، صح ولا لا؟ فعلاقاته متعددة، أوجب الله عليه أن يصلهم. فهذا الأمر يجب أيضا أن تراعيه. مسألة أخرى، اعلمي أن ربما الزوجة أكثر ما يضايقها البخل. بعض النساء لا تفرق بين البخل والحرص، هذه علة ترى. بعض النساء ما يفرق بين البخل والحرص. إذا رفض الزوج أمر ما لا تظنيه بخلا، بل ربما حرصا، لأنه ينظر لمستقبل أبنائه وتأمين معاشه وتأمين راتب تقاعدي يأتي بعد ذلك. لا يوجد وظيفة تدوم. أنا وسيم يوسف عام 2020 على هذا المقعد، على هذه الطاولة، ربما 2021 مكان آخر. هذه الحياة. فهو يفكر فيما بعد المكان الآخر. فإياك سرعة سوء الظن. الأمر السادس الذي أنصحه به، لا تفسري ما تجديه على زوجك سلبيا. هذه أكبر معضلة.
لا تفسري ما يفعله الزوج دائما سلبيا. يعني إذا رأيتيه، يعني أذكر قصة حدثت، يعني ما أحب أقول هذا، لكن حدثت مع أحد الأخوات. أختي غضبت من زوجها اللي أخذ الموبايل وتكلم في المطبخ وأغلق الباب. غضبت وسوت مشكلة. تبين أن الزوج أنهيت خدماته من العمل، ما يريد يسمع إيه زوجته، ما يريد يسمع حتى لا تقلق. التفسير السلبي دائما التصرفات الزوجية التي تؤدي لمشاكل. بعض الأمور لا يستطيع أن يبررها الزوج. أنا أحمل 1000 مشكلة، لكن ربما أهل بيتي والله العظيم ما يعرفون إلا مشكلة واحدة أو مشكلتين، لكن أحمل 1000 مشكلة ما أستطيع أن أخبرها. لماذا؟ لأن البيت إذا شاف الأب قوي ومطمئن، شو البيت يصبح؟ قوي وسعيد. أنا وأنا صغير كنت لما أشوف أبي متعب أشعر البيت انهد، لكن لما كان أبي يدخل إحنا بأمن وأمان، حتى لو العالم خارج يحترق. الحروب الآن، الحروب وهي حروب، تجد الابن يلفي على أبيه حتى يحميه. فلهذا بعض الآباء حينما يدخل يلقي على منكبيه هم العمل وضغط الدنيا، يلقيه هكذا حتى لا يرى ابنه غبار الحياة على كتف أبيه. علمتي؟ فلهذا نحن ندخل منازلنا والله العظيم نلقي كل المشاكل خارج المنزل، حتى مكالمات المشاكل نغلق الباب حتى لا يسمعها أبناؤنا. في سبيل ماذا؟ حتى لا نقلقهم. لأن الأب إذا رأى البيت مطمئن يستند عليه قلبا وقالبا ولا يترك، لكن الابن إذا رأى الأب منهزما سينهزم معه، الزوجة إذا رأت الزوج منهزم سينهزم معه. فإياك أن تتعجلي في مسألة التفسير السلبي حتى يصل الزوج الاستقرار النفسي. ثم أعطي مساحة خصوصية للزوج، أعطي مساحة خصوصية. نعم الزوجة أقرب كثيرا بالخصوصية من الأم، أقرب كثير من الخصوصية من الأخت بكثير، لا مقارنة بين الزوجة والأم والأخت في الخصوصية. أقرب النساء للرجل بحكم القرب هي الزوجة للخصوصية، ومع هذا امنحيه جزء من الخصوصية، بمعنى لا تعملي عليه كأنك محقق يبحث عن العثرات هنا وهناك، حتى لا يعاملك الزوج بحذر. الزوج إذا اطمأن سيطمئن، وإذا اطمأن الزوج سيصبح البيت سعيدا. امنحيه جزءا من الخصوصية. إذا أراد أن يذهب لوحده في سفر في غيره، إذا أراد أن يجلس مع أصدقائه في بلاي ستيشن إذا أراد يذهب دراجة، امنحيه جزءا من الخصوصية. إياك أن تشعري أن الزوج مقيد، بمعنى أنت عندي ما تخرج من البيت. إذا شعر الزوج أن أنا عندك ممنوع أخرج من البيت، إذا سأعشق الفلتان، لن أرجع للمنزل، سأرجع حينما أتعب وأكل وأجلس في البيت. ثم مسألة مهمة حتى تصل الاستقرار النفسي، يجب أن تفرق بين أسرة الزوج وبين الزوج. علة النساء إلا من رحم ربك وكذلك الرجال أنه يضع تشابك وعنصر تشابك بين الزوج وأمه. زوجي طيب بس أمه حية، زوجي طيب بس أخته عقربة. ما يخص الزوج ترى. نوح ابنه كافر، لوط زوجته كافرة. فإياكم أن تدخلوا سواد العائلة ببياض الزوج. إذا الزوج يحبك ويرضيك وقلبه مطمئن تجاهك فاعلمي أنك بخير، ما تحتاجين هذه المعارك الجانبية أن تخوضيها مع الأسرة. وإياك أن تحملي، النصيحة العاشرة والحادي عشر، إياك أن تحملي الزوج أخطاء من يجلس معه، أسرته. لا تحملي زوجك أخطاء الأخ أخيه، ولا أخطاء أخته، ولا أمه، ولا أبيه. لا تحمليه، ترى هو مثلك. فإياك أن تحمل، ولا تطالب الزوج أن يتمرد على أسرته. فإن أنت إذا ساعدت الزوج في التمرد على أسرته ووافق وضحى بأسرته من أجلك، سيأتي يوم يطالبك بالتضحية بأسرتك، فالجزاء من جنس العمل. فإياك ثم إياك أن تدخل الزوج بالصراع مع أسرته. إذا دخل الصراع مع الزوج مع أسرته سيرى أنك أنت سبب المشكلة، وأنت سبب هذا الخلاف، وأنت سبب العقوق للأم، فيدخل في دوامة إما أنت وإما هم. فحتى يصل الزوج للاستقرار النفسي افصلي بين أسرة الزوج والزوج. إذا جاءوا مرحبا بهم فهم أهلي، وإن ذهبوا فزوجي لي. علمتي؟ ثم أنت إذا تزوجت الزوج 10 سنوات أو 11 سنة أو 15 سنة، ما يقارب يعني 3600 يوم، اجعلي للزوج من ضمن ال10 سنوات على الأقل شهرا واحدا لذاته، لخصوصيته،
حتى ما تخسريه.